أقرب إلى رب العالمين. يا رب إخوة سيدي شكر دبم أو يتشاركوا إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى والحمد. سبحان ربي الأعلى والحمد. سجد وجه الذي خلقه وشق سمعه وبصره بحوله وقدره فتبارك الله أحسن الخالقين. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. رب العالمين تقول ادعوني استجب لكم. ربي اشفي هذا الاخ انت شافي يا اكرم الاكرمين يا ذو الجلال والاكرام يا ذو الجلال والاكرام. اشفي هذا الاخ ناوي شو قربانه يا انا مريان حسن مريان قصناك لا والله قصناك. هذا اخوي يقول ما ناوي يا شو اسمك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. دمتكو افتح فمك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. يلا بري لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. يلا خلينا نصلي على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد. يلا جالتك خلينا نصلي على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. حفظ القرآن معجزة شفاء.